تعالوا ندوق السابليه بتاع ابو عادل بالمره وبعدين ندوق بتوع العبد. انا بحس ان هنا في ابداع، يعني هنا في شغل، يعني متوصين قوي ومنمقين قوي وحلوين ومقطقطين. تعالوا ندوق اللي بالبيستاشيو دي. لا دي حكايه جامده، دي حكايه، ده موال ده، يا تحفه. ايه ده؟ السابليه بتاع ابو عادل رقم واحد بجد بجد، من احلى السابليهات اللي دقتها في حياتي، ونفس جودة السنة اللي فاتت. لا بقى بقى عشان ننسى الطعم الحلو ده. تعالوا بقى نشوف بيتي فور وسابليه العبد. ناخد كده برضو واحدة بالفستق من البيتي فور. ده بيتي فور وش واحد، ماشي. بيتي فور ناعم جدا، معمول بالمربى وفتفتات الفستق اللذيذة، بس هما ايه مش حاطينه على بعض، هما كل واحده عاملينها لوحدها كده، مش جزء لازقينهم في بعض. لا انا بحب الجزء اللي لازق في بعض يا جماعه. ليه عملتوا كده؟ العبد ما كانش بيعمل كده الاول. تعالوا ندوق السابليه بتاع العبد. سابليه العبد برده جميل قوي، عامل زي بسكوت بيمبو كده، اللي هو بسكوته مدوره ومتغلفه بالشوكولاته ومن على وشها ايه رش شويه مكسرات كده. جميل جميل قوي، انا ما اقدرش اقول حاجه على العبد خالص، حاجته تحفه. لكن في حد بيحط التاتش بتاعه